قالوا بان اكادير راه يمكن تحتضن كاس العالم للاندية هي ومراكش. اكادير شحال من خطره تكلمت عليها. شوفوا معايا دابا ملعب ادرار هنا فين غادي تلعب. انا دابا كنتواجد من غير 5 ديال الصباح. شوفوا التيره، الحجر، حرق الازبال، وراه هو ملعب ادرار. شوفوا غير فين كاين هذا ملعب ادرار. قولوا لي من هنا الشهر الجاي، لان شنو بقى؟ غيتنظم من 1 الى 11 فبراير، بقات لينا شهر ونص باش نأهلوا مدينة اكادير باش تحتضن هذا العرس الكروي. غتجينا ريال مدريد، غتجينا فرق كبيرة، غيجينا الصحافة العالمية. هذا ملعب ادرار. شوفوا غير المحيط ديالو. انا ما كنتكلمش على الخنز، ما كنتكلمش على مطرح النفايات اللي مدفون فيه الالاف ولا مئات الالاف من الاطنان ديال الازبال اللي كتشوفوا في داك الجبل en face لهيه. هادشي كامل ما كندويش عليه. دابا مدينة اكادير، ولكن غادي نجيب واحد الدويره الملعب ادرار. اجي تشوفوا بعدا واحد الفضيحة. واش كتعرفوا هذه الطريق الرسمية للملعب ادرار، المدخل الرسمي. شوفوا الطريق كي دايرة، كلها حجر، كلها مكرفصه. شنو زعما غيديروا في شهر ونص؟ غادي تولي هادشي كله حدائق وكله خضوره. شوف حتى la rocade اللي كانوا داروا، شوف الاشغال متوقفه وخلاوها كاع مردومه. واش دابا هادشي غادي يتقاد؟ الوفود الرسمية، الفرق العالمية غادي يدوزوا من هنايا. شوف كي دايرة الدنيا. شوفوا معايا فريق حسنيه اكادير، هذا الفريق اللي كيمثل جهة سوس ماسة كاملة، هذا الفريق اللي كيلعب في البطولة الاحترافية، كيديروا التدريب ديالهم هذا الصباح. ولكن حنا دابا في ال terrain اللي حدا في ملعب ادرار، غير هاد l'annexe هنايا في كيديروا التدريب ديالهم. واش كتعرفوا الا بغى شي واحد من الفريق حسنيه اكادير ولا من الطاقم، اللعابه ولا الطاقم، بغى حاشاكم غير يبول، ما كاينش مرحاض هنايا، وبان كيمشيو يتخباو في داك ال grillage لهيه وكيقضيو الغرض ديالهم. حنا في 2023 عافاكم، مرحاض هو الاخر ما كاينش هنايا. واش كتعرفوا ان داك الجبل اللي مورا الكار ديال حسنيه اكادير فيه مئات الالاف ديال الاطنان ديال النفايات ديال مدينة اكادير مدفونة تما، وما قدروش يلقاو لها الحل وخلاو داكشي مدفون. كتعرفوا فريق حسنيه اكادير كيتريني هاد الصباح وريحه الزبل، الريحة عاطيه في هاد المنطقة كاملة، لان الليل كله هما كيحرقوا الزبال و lixivia والفضايح كاملين. واش ماشي عيب وعار ان غدا غادي يجي كاس الاندية، كاس العالم للاندية، ويجيونا فرق كبرى عالمية، ويجي التلفزيون ديالهم ويصور هاد الزبالة وهاد الخلا بحال هكا؟ دابا غير قولوا لي هاد الشوهه هادي، واش هاد المسؤولين ديال مدينة اكادير فاش جاتهم شحال هادي؟ ماشي اليوم، ماشي حتى غدا غيكون كاس العالم، يجيبوا واحد trax ويقادوا هاد الدنيا وشوية الخضوره ويصوبوا. فاش جاتهم؟ خلاو داك هكاك، حتى شي واحد ما مسوق. فريق حسنيه اكادير عافاكم، ها هو كيتريني.